من تسأل ابنك وتقله من تكبر شنو تريد تصير؟ ويقول لك اريد اصير عمالي، شنو ردة فعلك؟ واحلى بث زينب، كملوا تستاهلون. ما نكره احد. هسه راح نروح نسوي سياج على مود لين كتلة وبشيشين. وما هذا القلب الفوق معناتها يسوي شيء اخضر. قلهم شكرا حبايبي، شكرا قلهم. شكرا. سوي لهم قلب هيك. يلا تعال سوي لهم قلب انا وياك. تعال تعال. هنا قاعد حضين وسوي لهم قلب يلا. شو القطيع؟ انا هو. خليها يلا. يلا هسه اها عمي فاتحة بيت، فاتحة بيت. اقعد هنا. أمورة وحلوة وكتكوتة حبيبتي أجمل بنوتة، مو بنوتة هذا شيشيل. شيشيل انت لو كبرت شو تصير؟ عمالة. عمالة شنو؟ هاي من حاط السمكة هنا؟ هاي انت؟ لا. كان منو حاطها؟ احكي منو حاطها؟ انت ماكو غيرك، شو وداها السمكة لغاية تقوم كلها يلا. شو تشتغل اذا كبرت؟ عمالة. ولك شنو عمالي؟ شو حاطتك بمدرسة اهلية علي من بطل، راح ابطلك صدقني. تبطين؟ بطل بطل لا تشتغل عمالي يلا. الو. اي بطل وروح لابوك لا ضل يمي. لا لا لا. عمالي حاطته بمدرسة اهلية على مود يداوم يشتغل عمالي. اشر اشر. عشرتي وياك ظلت بس تصاوير، خذت حب وحناني ورحت للغير. يلا روح روح، ليش السمكة ذابها؟ روح كلها. شبعان. شبعان؟ اعطيني السبايك قوم. قوم ما تريد اعطيني السبايك. شبعان. عشرتي وياك ظلت بس تصاوير. باي. تعال تعال باي. غير يكمل الجهاز شحين على مود نريد نروح. اريد اروح. شو مالت البزازين؟ لا. اجلس باك هذا يمها. اكلها؟ انا كنت باي كوتي. نريد نروح نسوي سياج. كلها. خذها وراح. مشيشين اكو عندنا شي. نريد نسوي سياج يما. لا ما ما عندنا ولا شي نكون؟ ناس ما عندنا. كم قضية؟ خلاص ما عندنا. عندنا فرفوري ما هو. الماعين اللي بلام الفرفور وين راحت؟ يما عبالك واحد يجي يطب هنا بالبيت يبوق الماعين ويمشي. صدقوني ذني الماعين عندي 4 من عندهن، هسه ماكو بس هذا. اظن يبيعون هين ما ادري. خواشيق مال شاي يجيبن ما القاهن، اخوط بالقلم. طوس بلامه ذاك اليوم مرة سويت لها اعلان انطتني طوس وش اسمه، هسه ما هن ولا واحد. عزل عزاكم وين تودونهن؟ وقوهم علاوي. اظن صدق يمشي يبيعهن. هو شا وين راحن؟ حتى الزيت ماكو بس بطل واحد. والله تعجب على البيت مالته، عبالك شيطان بيه قاعد ياخذه. ماكو. هذا اعلان سويت للمرة اعطتني كرتونة كاملة من عندهن. ما هن. كل ما هن بس هذا الماعون ضل. شني؟ اكو شياطين بالبيت؟ قالوا الشياطين تجي من ورا الكلاب، الكلاب بعتهن، بس سبايك عزيزي سبايك ما بعتهن. شخبط شخبيط لخبط لخبيط مسك الالوان ورسم على الحيط. ها يعني نرسم بالمدرسة على الحيطان. بشيشين انت لا كبرت عليك الله شو تصير؟ لا تقول لي عماله حباب بشيشين، يعني انا ادفع فلوس للاهليه على مود صرت عماله؟ شو القضية شيشين؟ يلا عمل أرسم صير ضابط. لا صير ضابط، ما يصير دكتور انت كسولي. ضابط شطو. ضابط يحطوا له نجمه هنا ويقولوا لك نعم سيدي. ها. شطو. يعطونا راتب، فلوس يعطونك، شو يعطونك؟ ها؟ اي. تصير؟ اي، بس مين يبني لي؟ اجيب عمارة. يبني لك. اي. انت راح يعطونك فلوس هواي، بس انت خاف تروح تتزوج لك وحده وتقول لك انا ما اريد امك وانا اصير عجوز، وتروح تطردني وتذبني بدار الايتام، دار المسنين، هاي اللي يدبون بهم الناس العجايز. ها بشيشين تذبني؟ لا. اذا مرتك قامت اجت تبكي وقالت لك إيه امك قتلتني، وتسوي روحها تبكي لان هي خبيثه. اسوي لها؟ شو تسوي لها؟ بالصندة. كذاب، تصير عزيزه مرتك يا بالصونده، تقتلها بالصونده والله. شنو ما اتزوج. شنو تذبني بدار المسنين هسه انت؟ ما اتزوج. يمتى ما تتزوج؟ انت بس تكبر تعوفني وتتزوج. ما اتزوج. يلا قل لي شو تصير؟ عمارة. هم رجعنا للعماله؟ صدقني بشيش انت ربط لنا كذا، تقول يوميا عماله تقطع حتى واسي. عماله يصير. قول اصير معلم، قول اصير مدرس، استاذ جامعه، شنو مع هذا عماله؟ قافل على العماله، انا اقول لك شو تصير انت اذا كبرت، تدري شو تصير؟ عمالة. تصير دفان، لان النهار كله تحفر، ما خليت لنا لا خاشوقه لا استكان لا صينيه، النهار كله تحفر، تحفر بالقيعان. ها؟ لا عمالة. العفو الحظي، هو حظه عاثر وياك كله يقعد وياك. يلا مهندس. ها مهندس، اي صار مهندس مال زراعه. يعني شو مهندس؟ ايش ما ادري اليوم سمعانه بيهم بس ما اعرف، اظن يبنون عمارات. إيه يسوون هندسه يعني عماير بيوت، يجوز اشتراكيه، يمكن هيجي. لا. ها. قصتي. بشيشين هم يعلمونكم بالمدرسه؟ ها؟ أبي صغير. اي. نطلع أصير أطبخ. تطبخ؟ اي. شو أكل تطبخ؟ دجاج مشوي بيتزا. اي. وخر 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 الجهاز ما ادري ايش بيه، وخر. قومي اجيب لكم بيتزا. وخر هذا الجهاز ما ادري ايش صار بيه. يا الله الجهاز ما ادري ايش بيه. اي هسه. هذا الدوشق ما ننام عليه، لا ظلمت عيبا عليه، هو هنا حاطينه بالمطبخ، ما ننام عليه هذا. عادي واذا ننام عليه ايش بيه يعني هذا. والله جيت عيبا يمكن بطلان اخوي. أمورة وحلوة وكتكوتة، حبيبتي أجمل بنوتة، بتحب باباها ومامتها ولا مرة تخاصم صاحبتها، وعشان غلاوتها ورقتها هسهر واحكي لها. شقبط الجهاز شحين اليوم، ايش بيه جهازي فد مرة يصرف هواية. اقول كان بنات هاي صدق من واحد يقول ليش هيك تصير طاوة؟ ليش هيك يصير الدهن مالتها؟ هذا كان مال سمك حتى تلو وسان لو هاي الطاوة مو زينة. شوفنها؟ هاي حتى التل من تقلن هيك يصير. ها بنات؟ عليك كان الله هاي ليش هيك؟ يعني انا غسلتها نظفتها حيل، بس شو هي من تخليها على النار يصير لونها هيك. لا كان شنو واحد يحترق، الدهن يحترق. ضوجة هسه واحد وين يروح؟ كنت ناقص. اقول كان بنات اسوي حنة لو باردة الدنيا، اسوي لي حناني. اسوي لي حناني لشعري؟ لا. ليش؟ يخلي الشعر حلو الحنة. شوفوا، لا، باردة. خلنا نروح اسوي السياج، بس هاي الجهاز شو وقت يقبض شحن؟ اريد اشوف هذا الجهاز شو وقت يقبض شحن، لازم انا اروح اسوي السياج. خلنا نروح ناخذ الستان واقوم هناك برا. عشرتي وياك ظلت بس تصاوير بالثلاجة. جا وين تخلي غير بالثلاجة؟ خلنا نروح نحط الجهاز بالشحن. يلا نروح نحط الجهاز بالشحن على مود، لا مو نحطه بالشحن، نحطه هناك يم غرفتي على مود اسوي السياج. اريد ابني سياج، اخلص من الطلايب عمي. كساو كتلة وبشيشين، كساو كتلة وبشيشين. خلنا نشوف البكرة السيارة يوصل. نسوي سياج منا، شوف وين هاي، نسوي منا سياج. شوف والله تشوفني لو لا ما ينشاف. خلنا نروح احط لنا شو اسمه، خلنا نحطه بالشحن، خلي يقبض شحن ونطلع. حارة الشمس هسه، ها حتى الجهاز حامي. نسوي منها سياج احسن، بخلص من المشاكل برا. كل ساعة وكتلة وبشيشين، كل ساعة وكتلة وبشيشين. قبور النهار كله اجيب واحد وحلوقهم. والله لو ربيت الحيوانات هم وفى بيهم. كل ساعة وكتلة وبشيشين، ما يغزروا بعيونهم. مين؟ مو من ساعة كاتلك رقعوا راسك بالحايوط؟ ايه. اي. مين تسوي؟ النهار كله اشتري الفحم والمعسل والاسخام واللطام. المن بعد؟ والله لو وحده غيرها هسه احسن بيت عندها، لا تشتري ولا هاي، واحسن بيت عندها. والله بالزبايل والخيسه وياها هي تلاقيك قالت لك بعدك حواسيم. هذن الفايخات، الفايخات اللي الرجولة تجيب وتحط بحلوقهن. بعدك حواسيم، يا بعدك حواسيم. يا بعد عمري شكرا. رن بغرفتها ما ترضى تتغدى، تقول مسوية دايت. مو دايت، تتزوج جانكوك. ما عنده اخوان بشيشين. كنا نحبك زينب يا بعد قلبي. بشيشين منو كتلك من الساعة رقع راسك بالحائط من جيت من المدرسة؟ ها؟ أمير. بشيشين منو كتلك؟ أمير. بشيشين لا ظل تكذب لا علسك. أطير. تغديت مو هسه قدامكم؟ مو هسه تغديت وياكم؟ بشيشين زرفت راسي. بيش. بهاي الحديدة تطقطق بيها، اريد اقوم اسوي السياج. سوي، تعال قول. اي غير تعوفني، خلي الموبايل يشحن، بس يشحن يقبض شحن اطلع اريد اسوي السياج. يلا امشي. شكرا. شنو تعال امشي. عمي عمي مو اخوانه، شنو هاللغوه هاي؟ مو اخوانه، شنو كتله؟ ما عنده اخوان بشيشين. يا بشوني. ماما هاي مو حديدة جاي طقطق بيها. لا اولادي وذا ما اولادي، شو اللي شغله انت ذابه واحد عليك؟ شكرا يا عمري. شو اللي شغله حاشره من خارج بكل شيء؟ اولادي مو اولادي، ايش عليك؟ ذبت لي واحد عليك قالت لك تعالي عايشيهم، ايش عليك انت؟ ما ذابه واحد عليك. اولادي مو اولادي، شو اللي شغله طاب البيت هيك قالت لك تعالي احكي لي عندك ما عندك، شو اللي شغله بحياتي الخاصه؟ هاي حياتي الخاصه ما لك شغله، لا تتدخلين. والله مدخلة نفسها بكل شيء. شكرا يا عمري، شكرا، الله يرزقك يا قلبي. شنو حواسم يعني تجاوز؟ سويت غدا، مو تغديت قدامكم هنيالك، مو تغديت قدامكم. زينب بنتي، جعفر محمد بعد قلبي، كلهم اولادي، نصهم اولادي. شو لك شغله مالتك؟ ذابت لي واحد عليك قالت لك تعاي ساعديني، منزله فيديو مناشده قالت لك ما عندي. شكرا يا روحي، شلون هاي تسوونها هيك وديتوها قلب ما ادري شلون. شكرا يا عمري، الله يرزقكم يا قلبي. اولادي واذا مو اولادي، ما ذاب واحد على احد، ولا مسويه مناشده قالت تعالوا طوني لو تعالوا ساعدوني. الحمد لله والشكر، عايشه ومستوره الحمد لله والشكر، ما طالبه من احد. شو اللي شغله اولادي ما اولادي ما يخصك هذا الشيء. جايتك سالتك اني كم رجل ماخذه انتي، كم مره مطلقه انتي، كم فرخ جايبه انتي، قالت ليش طابه البيتك؟ لا لا قولي لي جديات، طابه البيتك قالت لك كم فرخ جايبه، كم رجل ماخذه، كم مره طارحه، شو اللي شغله بيك؟ انتي هم مالك شغله بيه، لا تساليني هذا السؤال. كل ساعه وجتني وحده، كم رجل ماخذه، وكم فرخ جايبه، وكم طفل جايبه، وكم بطن جايبه، وكم رجل جايبه، وكم عيد جايبه، وكم راس جايبه. 10 15. شو اسمك انت؟ نايو ما ادري شو اسمك الشمري. شكرا يا عمري، هنيالك تغديت عمي. كرار كرار روح قل له الاكل حطاه بالثلاجه زاد، طيته غدا، قل له اوقف اوقف لا تجيس شو اسمه. لا ما اقوم انا احسن. شكرا يا عمري، شكرا. هسه ماخذه رجلين 3 ادور على الرابع. شلت شغلتي؟ بنت عميك، بنت خالك الربعي، شلت شغله بيه؟ هو صح لك انت رجل واحد، صح لك نسوان عندها رواتب وفلوس وسيارات وما محصله رجوله، جايه تركضين ورا زينب كم رجل؟ رحم اهلك، ليش وقعت الجهاز؟ شغلت تحركت المخده، الان راح البث بسببك. ارتاحيت؟ شعلي النوب يقول لي شعلي يعني. صدقني بشيشين اذا وصلت لك شربايه قطعتكم شي لغادي. والله كل ساعة وقالت لي كم رجل ماخذه وش اللي شغله بيه، ماخذه ست رجوله وارد اخذ السابع، ياهو مالتي كنتي ست رجوله ماخذه. وعليكم السلام يا روحي. حاشرات ارواحتهم بنفسك رجل، روح اخذي. هسه انا معرتب ذياليك، والله اذا بنفسك رجل روح اخذي. هاي رجوله ايش كثرها تأبى الله، والله المطلق والارمل، والله العظيم تارسه الدنيا. ماخذه ستة، اي ست رجوله ماخذه، شو تريدين؟ المهم بالحلال. شو اللي شغله بيتي؟ ست رجوله ماخذه وجايبه 30، شو اللي شغله بيه؟ شنو محاسبتي؟ كان قالت لك كم بطن جايبتي، كم فرخ جايبه، شو اللي شغله بيك؟ طابة البيتي ايش عندك ما عندك؟ قايلت ليك كل ساعة وجني كم رجل ماخذه زينب، كم فرخ زينب جايبه، كم فرخ زنيبتي جايبه، وكم رجل ماخذه. بنفسك خير رجوله ما ترحين تعرسين، كان لازم تجاني. شنو معرتبيك؟ سألتك كم رجل ماخذه، سألتك كم بطن جايبه، شنو شغله بيش خاله ما تجيبين يوميا اجيبي لك واحد، جيبي توم. اي والله كل ساعة وسألني كم رجل زينب ماخذه، كم فرخ زنيبتي جايبه، كم بطن انت جايبه؟ شكرا. اعصابك يا اعصاب عمي. شيش انطيني هذا الحب، اكو باكيت هنا يمك بالجرار، يصير باكيت ابيض، طيني اياه بالجرار اللي يمك. هذا؟ ايه. باكيت ابيض، لا باكيت ابيض يمه، حب مو هذا. ايه لا الثاني باكيت بباكيت يمه. اي هذا. ما بي. ما بي شلون؟ هذا؟ لا يمه لا، باكيت يصير عريض، باكيت ابيض مو هذا، باكيت يمه باكيت كبسول. شنو كبسول؟ اوف شو؟ لا باكيت هيك هالقد ابيض، لا طلع غير ذن الحبوب. يبو يحظ قسمتي. هذا؟ اي هذا. اعطيني مية. شمرة الصورة مال الامام، الصورة. اعطيني اياها، اعطيني اياها، جيبها، اعطيني اياها. هاي شوفوا حاطتها بالغرفة بركة. راح اجيب ماوت. احب نصور اهل البيت، انا بالبيت مالتي كله حاطة صورهم. والله هو رزقي وعافيتي وبيتي، والله رزقي وعافيتي وبيتي كله عليهم. شوفوا هنيالي علي من هنيالي، علي من هنيالي كتلت روحك انتي، كتلت روحها هنيالك يا زنيبه هنيالك، والله هنيالك يا زنيبه هنيالك، هنيالك يا زنيبه هنيالك، هنيالك هنيالك. لا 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 لا. يا بو شي فتحه هذا؟ افتحه لي؟ فتحه هاك. يلا خلنا نبلع حبايه. علي من هنيالي. يلا يا يما شمر بالعيوش هنا، انا هسه الزق بالبرده، روح شيله. شيله ذبه. بالبرده. ها. شيله ذبه برا، لا يلزق بالبرده. امشي. هنيالي علي من. هاك رجع الجرار.